السلام عليكم. كيف نتوما؟ مزيانين بخير؟ كلشي مزيان؟ بالنسبة للناس كونطابيليتي جينيرال اش دو، الناس اللي عندهم سيكسيون او سي، نحاولو نكملو على التيدي اللي كنت بديتو معاكم ديك النهار في لابليكاسيون زوم. ديجا كنا خدمنا البروميي اكزرسيس تيدي نيميرو 1، كنت هو صيفطتو لكم في الجروب واتساب. بالنسبة للإكزرسيس نيميرو 2، طبعا غتكونوا كتشوفوا الفيديو والاكزرسيس منزل قدامكم. دونك كيقول لك dans le bilan après inventaire au 31/12/2010 l'entreprise chacun on trouve. اذا اولا يقدر يعطيك البالونس، يقدر يعطيك البيلون، واضح بحال بحال. دونك خصك غير ترد لي البال واش افون انفونتير ولا ابري انفونتير، صافي مزيان. اذا بالنسبه طبعا دابا كنهضر على ليكزارسيس دونك عندك تما البيلون. قلنا دائما مونطون بروت اللي كيكون في البيلون هو لا فالور دونطري، صافي. دونك لا فالور دونطري دهاد الانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج هي 38500 درهم، 38500 درهم. الكومول دامورتيسمون يعني عندك في البيلون هو 13475 درهم. طبعا بلا ما كان يعمل لك تما الكومول، خصنا تكون كتعرفها دائما لامورتيسمون اللي كيتعطى لك في البيلون هو عباره عن كومول، صافي. اذا دابا نتوما داك الكومول اللي عندكم تما في البيلون خصكم تكونوا كتعرفوا واحد شمن عام. اذا مادام البيلون ابري انفونتير 2010، اذا هذاك الكومول دامورتيسمون ديال انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج من النهار اللي بدا الخدمه حتى 31/12/2010، صافي، لان ابري انفونتير صافي يعني 2010 داخله، صافي. اذا مونطون نيت ما عندكم ما تعملوا به، حيت مونطون نيت هو البغيت ناقص لامورتيسمون، مزيان. دونك كيقول لك سو ماتيريال اكي ان دات دوني، هاد الماتيريال تشرى في واحد لا دات، ما قالكش فوقاش، صافي. يعني باينه في الترافاي فر غيقول لك يعني لا دات داكيزيسيون دو لانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج امورتي سولون لو سيستيم كونستون او تو دو 15%. لامورتيسمون ديالو لينيير يعني كونستون و طاك طو هو 15%. من بعد كيقول لك بلي au 34/2012 ce matériel est revendu au prix de 15000 dirhams par virement bancaire. قال لك بلي هذا الماتيريال هذا غنعاودو نبيعوه في 30 شهر 4 2012 بواحد الثمن 15000 درهم باغ فيرمون بانكير، يعني عن طريق البنكه غنتخلصو. lors de la session comptable le comptable a déjà passé l'écriture suivante. هنا قال لك بلي نهار السيسيون الكونطابل ديجا عمل هاد ليكريتور هادي. طبعا ليكريتور اللي نورمالمون كتجوز نهار السيسيون هي ليكريتور دو سيسيون، صافي مزيان. شنو عمل الكونطابل؟ عمل 30/4/2012 لا بونك في الديبي حيت غيتخلص عن طريق البنكه، وعمل ماتريال ترونسبور في الكريدي. هاد ليكريتور هادي ما عمرها ما كتكون، يعني هنا كيبين لك بلي راه الكونطابل راه ديجا خطف ليكريتور دو سيسيون. حنا غنشوفو شنو غيطلب منا في الترافاي افير. دونك ترافاي افير برومييرمون déterminer la date d'acquisition de ce matériel. اذا هنا معايا دابا في الكوريكسيون. دونك لا دات داكيزيسيون اولا غنطلقوا من القاعده ديال كومول دامورتيسمون ايت ايغال لا فالور دونطري ولا كنقولوا لا فالور دوريجين في او multiplié par le taux d'amortissement multiplié par n divisé par 12. صافي هذه قاعده الكومول دامورتيسمون. الكومول دامورتيسمون راه عندك في البيلون هو 13475 ايت ايغال لا فالور دونطري حتى هي كاينه في البيلون هو المونطون بروت 38500 درهم multiplié par le taux d'amortissement 15% تعطى لك في ليكزارسيس فوا 1 divisé par 12. اذا مادام نسينا هذا الكومول دامورتيسمون اللي انطلقتي منه اللي خدمتي به، هذاك هو قلنا الكومول دامورتيسمون من عام 2010. اذا نسينا في ان ديالك غادا تحسب لي من الشهر الاولاني حتى 31/12/2010، مزيان. ونسينا واش عارف الشهر الاولاني اللي بدا فيه الخدمه الماتيريال، طبعا ما عارفينش لا دات داكيزيسيون، اذا ان ديالنا هو المجهول ما علينا. دونك طبعا هو كيجيني كيعطيك ان شحال كتساوي، طبعا نتوما كتعرفوا دابا كيفاش تخدموها 38500 ضربها في 15% قسم على 12، صافي غيبقى لك واحد العدد تما تقسيم 12، واضح. هانتوما 38500 ضربها في 15% وقسمها على 12 غتبقى لك تما 481.25 ان نضربها في ان. اذا طبعا غتبقى ان شنو كتساوي؟ ان غتكون كتساوي 13475 ديفيزي باغ ديك العدد اللي خرج لك دابا عاد اللي بقى مضروب في ان قلنا، دونك كتعطيك 28، يعني ان هي 28. طبعا ان ديالك هي الشهور اللي قسمتي على 12، هنا في القاعده اللي انطلقتي منها ان على 12. دونك
هنا كنعرف ان الماتريال خدم لي 28 شهر من النهار اللي بدا حتى 31 12 2010. دونك هنا باش نحدد لا دات داكيزيسيون ديجا كنا شفنا الحصه اللي فاتت في زوم يعني في لابليكاسيون نيميرو 1. دونك ملي غادي نبدا غادي نبدا من العام 2010 كانت الكيوم دامورتيسمون اللي انطلقتي منه 2010 بدا لي ب 2010 كامله 12 شهر وغنبدا راجع باللوره دائما ملي كون كنحدد لا دات داكيزيسيون غنبقى نرجع باللوره. اذا 2010 كامله 12 شهر شحال باقي خصك باش توصل 28 باقي 12 شهر اخرى في 2009 24 شهر شحال باقي خصك دابا خصك 4 شهور. اذا غضطر انك تدخل 2008 غندخل 2008 من الاخر يعني شهر 12 واحد وشهر 11 شهرين وشهر 10 3 شهور وشهر 9 4 شهور صافي. اذا هنا كنعرف ان لا دات داكيزيسيون غتكون هي 1 في شهر 9 2008 طبعا واضح صافي. اذا قلنا 12 شهر في 2010 12 شهر في 2009 و هي 24 شهر وغتبقى لنا 4 شهور غنضطروا اننا ندخلوا ل 2008 صافي. 4 شهور في 2008 دونك 2008 ندخلوا فيها من اللور يعني شهر 12 وحنا راجعين 12 11 10 9 هادوك هما 4 شهور في 2008 صافي. يعني غنقول بلي لا دات داكيزيسيون هاي خصك تكتبها له في الامتحان. لا دات داكيزيسيون دو ماتيريال اي اوتياج اي لو 1er سبتمبر 2008 صافي مزيان. دونك يكفي انك تجبر لي غير الشهر صافي اما النهار ديما كنعطيه واحد مزيان. دونك ندوزو دابا لا دوزيام كاستيون كيقول لك هنايا باسي او جورنال ليكريتور ريلاتيف ا لا دوتاسيون 2011. دونك بالنسبه 2011 طبعا الماتيريال في 2011 شنو قلت لك دائما ملي تجي تحسب الدوتاسيون حتى تعرف ان بعض الماتيريال كان باقي عندك في ذاك العام واضح. اذا فوقاش تشرى الماتيريال قلنا في 1/9/2008 حنا شفنا هذا بعد اللي خرجنا هذا بعد شحال غادي يعيش الماتيريال ما قالكش لا دوغي دو في ولكن عطاك الطو قبيلاتي هو 15%. اذا باش تعرف شتينا الماتيريال شحال غادي يعيش 100 على الطو 100 على 15 غتعطيك شحال 6.67 يعني الماتيريال غادي يعيش 6 سنين وشي حاجه. طبعا هو تشرى في 2008 6 سنين وشي حاجه يعني غيكمل حتى 2014 وعاد يقدر يدخل 2015. اذا في 2011 كان باقي ولا لا؟ طبعا كان باقي. علاش؟ لانه اصلا فوقاش غادي يتباع هانتينا هو نورمالمون غادي يتباع عندك تما في ليكزارسيس غيتباع حتى 30 في شهر 4 2012 يعني 2011 كان عندي الماتيريال وخدم عندي عام كامل. دونك دوتاسيون ديالو غتكون كتساوي لا فالور دونطري هي 38500 راه ديجا قلت لكم في الاول بلي راه كاينه في البيلون هو المونطون بروت غنضربو في الطول اللي هو 15% وطبعا خدم عندي عام كامل غنضرب في 12 على 12 والسد ديالكم بلا ما كيزيد هنايا لان 12 على 12 هي واحد بغيتو زيدوها بغيتو ما تزيدوهاش ما تزيدوهاش. دونك غتعطيك هنايا 5775 5775 هذه هي الدوتاسيون 2011 مزيان. اذا واش كيقول لك في لا كيسيون كيقول لك باسي او جورنال ليكريتور دو دوتاسيون ما قالكش يكالكولي. اذا قال لك باسي او جورنال ليكريتور يعني انت خصك تعرف عن راسك ما يمكنش تدوز ليكريتور بلا ما تحسب. اذا حسب لي بعد الدوتاسيون عاد دوز للجورنال. دونك لا دات اللي غندوز فيها الدوتاسيون في الجورنال 2011 طبعا هي لو 31/12/2011. هنايا في الديبي غيكون عندي 6193 دوتاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون هي دي او دي زيموبيليزاسيون كوربوريل طبعا لان هذاك راه ماتيريال. وفي كريدي غيكون عندي قلنا في كريدي دائما كندقق كنبريسيزي امورتيسمون ديالاش دي انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج واضح صافي. ها هي 2833. كاين اللي غيعمل مثلا امورتيسمون دي ماتيريال اوتياج حتى هي غيحسبها له صحيحه عادي. اذا المونطون اللي حسبتيه دابا عاد هذاك هو اللي غتكوز به ليكريتور في الجورنال. طبعا هنا غادي نعمل دوتاسيون 2011 عادي صافي مزيان. دونك دابا نمشيو ندوزو لا تروازيام كيسيون كيقول لك ريكتيفيي ليكريتور دو سيسيون رياليزي بار لو كونطابل. هنا كيقول لك صحح لي ديك ليكريتور اللي ديجا عدلها الكونطابل نهار السيسيون. دا رجعتي معايا ليكزارسيس ماشي قلنا عطاك تما قال لك باللي لو كونطابل كيقول لك باللي لور دو لا سيسيون لو كونطابل ا ديجا باسي ليكريتور سويفونت يعني راه جوز ليكريتور دو سيسيون ولكن جوزها غلطه. حنا كنعرفوا ان ليكريتور دو سيسيون شنو خصو يكون فيها غيكون في الديبي لا بنك لان حنا تخلصنا عن طريق البنكه. وفي كريدي ما غيكونش عندي ماتريال اوسيه شنو غيكون عندي برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون واضح غيكون عندي برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون. اذا انا شنو غادي نعمل بالنسبه ملي نقول لك ريكسيفي يعني صحح شنو غادي نعمل
يعني ديك ليكريتور اللي عندنا الكونطابل خاطئه زينا خصك تمسحها. كيفاش غادي نمسحوها؟ كيما كنا شفنا في البروميي سيمستر ملي كنا كنقراو كونطابيليتي جينيرال في الاس 1. اي اكريتور بغيتي تمسحها قلبها كيما هي صافي. غادي يجي هنا ها هي 31 12 2012 في الاخر العام. شنو غادي نعمل؟ غادي نجي غادي نعمل لانولاسيون ديك ليكريتور اللي عدلا الكونطابل في الاول اللي عطاها لك في ليكزارسيس. اذا ماتريال ترونسبور غيطلع من الدي بي ولا بونك غتهبط لك كريدي بنفس المونطون اللي جوزا هو ب 15000 درهم. وهنا غنكتب انولاسيون دو ليكريتور دو سيسيون. هايدا غنكتبها صافي. واضح ياك؟ مزيان. ها هي في النهار الاخراني ديال العام كنصحوه مزيان. دابا نمشيو لا كاتريام كيسيون. شنو كيقول لك؟ كيقول لك اونجستري لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون دو سيسيون. اذا دابا حنا غنجيو نعملو لي زيكريتور دو سيسيون مزيان. اذا دابا شنو غادي يعمل الاستاذ ديالكم؟ دابا صافي. دابا ديك ليكريتور د سيسيون اللي كنجوزا الكونطابل هذيك خاطئه مسحناها. دابا عاد في لا كيسيون 3 صافي مسحناها بحال ما عمرها ما كانت. دابا غادي نجيو في النهار الاخراني ديال العام. ها هي مع العلم ان نورمالمون السيسيون كتجوز في النهار ديالها، ولكن حيت دابا هنايا الكونطابل ديجا جوزا وخطا يعني حنا كنصحوها في الاخر ديال العام لو 31 12 2012. شنو غيكون عندي في السيسيون؟ ها ليكريتور د السيسيون صحيحه. دابا تشوفوها لا بونك في الدي بي مع برودوي د سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل صافي كوربوريل. ها هي كنتي تقدر تكون مثلا كتبيع عند بروفي براءه الاختراع، يعني غيكون عندك برودوي د سيسيون دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل صافي. واضح؟ دونك برودوي د سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل ها هي 7513. هنايا كنكتب سيسيون ولا نكتب برودوي دو سيسيون اللي كان ماشي مشكل. باش كتجوز ليكريتور د سيسيون كتجوز بالمونطون د سيسيون. بشحال بعتي؟ مشي ليكزارسيس غتجبر باللي كيقول لك تما سو ماتيريال اي ريفوندو او بري دو 15000 درهم، يعني عاودنا بعنا ب 15000 درهم، يعني 15000 درهم هو لو بري دو فونت. فوالا دونك لا دوزيام اكريتور شنو هي؟ راه عندك ثلاثه د لي زيكريتور في السيسيون. عندك اولا السيسيون هي الاولى، موراها غتجي تعمل لي الدوتاسيون كومبليمونتير. شنو هي الدوتاسيون كومبليمونتير؟ هي الدوتاسيون ديال العام اللي تباع فيه الماتيريال. فوقاش انت تباع لك الماتيريال؟ تباع لك 30 شهر 4 2012 مزيان. اذا خدم لك شي حاجه في 2012 ولا لا؟ طبعا خدم لي 4 شهور. دخلت 2012 شهر واحد هو عندي، شهر جوج هو عندي، شهر 3 هو عندي، وشهر 4 هو باقي عندي. عاد ديك الساعه مشى. اذا خدم عندي 4 شهور يعني غتكون عنده واحد الدوتاسيون. راه نحسبوها شنو غتكون كتساوي؟ ها هي الدوتاسيون كومبليمونتير. غتكون فالور دونطري 38500 ملتيبلي بار لو تو دامورتيسمون 15% ملتيبلي بار 4 ديفيزي بار 12. هنا ملي كنوصل ان على 12 ملي كنكون كنحسب الدوتاسيون وصل ان على 12 طرح لراسي السؤال شحال الشهور خدم لي الماتيريال في ديك العام. ايوا دابا انا كنحسب الدوتاسيون العام اللي تباع فيه الماتيريال العام 2012 خدم لك 4 شهور. اذا غنضرب في 4 على 12 غعطيني 1925. اذا ليكريتور دو دوتاسيون معروفه، دوتاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل مع امورتيسمون دي انستالاسيون تكنيك ماتيريالي اوتياج. طبعا مونطون 1925 صافي 1925. هنايا غنكتب دوتاسيون كومبليمونتير ولا نكتب دوتاسيون 2012 بحال مزيان. كتبقى لا تخوازيام كيسيون. شمن هي لا تخوازيام كيسيون في الحالات السيسيون؟ شكون هي؟ هي ليكريتور دو سورتي صافي. السورتي حتى هي كتكون في الاخر ديال العام. العام اللي تباع فيه الماتيريال. طبعا شنو غادي نعمل؟ اولا في الدي بي غيكون عندك امورتيسمون دي انستالاسيون تكنيك ماتيريالي اوسياج. هذيك اللي كتكون عندك في الكريدي في ليكريتور دو دوتاسيون هنايا في السورتي كترجع عند الدي بي. هاي امورتيسمون ديتمون. هاد لامورتيسمون هذا اللي كيكون عندك هنايا في الدي بي في السورتي في ليكريتور السورتي هذا كيكون هو الكومول دامورتيسمون. الكومول من النهار اللي بدا الماتيريال حتى النهار اللي تباع مزيان. اذا كيفاش غادي نحسبوه؟ ساهل. هاد الكومول دامورتيسمون فالور دونطري 38500 15% مضروبه ومشي حسب لي عدد الشهور من النهار اللي تشرى الماتيريال حتى النهار اللي تباع. فوقاش تشرى الماتيريال؟ حسبنا له لا دات داكيزيسيون ديالو قبيلتي في لا بروميير كيسيون. تشرى في 1 شهر 9 2008 ياك مزيان. اذا عندك 9 و10 و11 و12 يعني 4 شهور في 2008 وعندك 12 شهر في 2009 12 شهر في 2010 12 شهر في 2011 و 4 شهور في 2012 يعني 1 و2 و3 و4 في 2012 صافي. اذا شحال كتعطيك هنايا؟ كتعطيك 44 شهر. اذا غادي نجيو غنضرب هنايا في 44 تقسيم 12 شحال كتعطيك؟ كتعطيك 21175. ها هي 21175 صافي. ديك الساعه
قبل ما تكمل ليكريسيور ديالك حسب الفي ان ا، تشوف واش غتخرج لك واحد الفي ان ا ولا لا. هانتينا في ان ا كتساوي فالور دونطري ناقص كومول دامورتيسمون، يعني فالور دونطري 130,500 ناقص ديك الكومول اللي حسبته كتعطيك 17325 صافي. 17300 اذا كاينه واحد لا في ان ا. دونك في ان ا غتكون حتى هي في الدي بي. في ان ا دي زيموبيليزاسيون على حسب واش ان كوربوريل ولا كوربوريل. دونك هنايا طبعا عندنا ماتري، اذا في ان ا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي. ها دونك هانتينا كومول لامورتيسمون بمونطون ديالو، ديك الكومول اللي حسبناه في ان ا مونطون ديالها. وهنايا دائما في السورتي ديك لي موبيليزاسيون اللي نتينا خدام عليها جيبها وديها للكريدي. طبعا حنا غادي نعمل ماتريال اوتياج، او تقدر تعمل هنايا ايتمو انستالاسيون تكنيك ماتريال اوتياج، ما كاينش شي مشكل. دونك باش من فالور كتخرج طبعا جمع هادوما بجوج، اللي خرجت لك هي اللي غتنزلها هنا، لان خصو يكون عندك ليكيليبر في الجورنال. اصلا دائما لي موبيليزاسيون كتخرج بالفالور دونطري، اذا جمعتي هادو بجوجهم غيعطيوك لا فالور دونطري الماتريال اوتياج صافي. هنايا غنكتب سورتي في ليفيل، دائما غنكتب سورتي اولا سورتي دو ماتريال اوتياج اللي بغيتي. مزيان. Donc, la cinquième question qui est calculer le résultat sur session de ce matériel. Le résultat de session سهل، قاعدة عندك غتطبقها دايما فوقاش ملي يطلب لك ريزولتا de session. اش كيساوي؟ كيساوي البري دو سيسيون، ثمن البيع ناقص في ان ا. بشحال بعتي نتينا؟ ها هو بعتي ب 15000 ناقص في ان ا شحال هي؟ حسبتيها دابا ها 17325. دونك خرجت لك بالزائد يعني بينيفيس، خرجت لك بالناقص يعني بيرت صافي. واضح. اذا هنايا ها غادي نجي غادي نعمل هنايا 15000 moins 17325 est égal moins 2325 donc inférieur à 0. donc il s'agit d'une perte يعني خساره، يعني خسرنا في هذا الماتيريال هذا بعناه بالخساره صافي. دونك حاولوا تعاودوا تخدموا ليكزارسيس ديالكم. ديك الساعه اللي عنده شي كيسيون غادي ينزلوا ان شاء الله في الجروب. يلا الله يعاونكم.